أولا عرفتك صدفة، ثانيا رأيتك مختلفا عن الآخرين، ثالثا تمكنت من العيش بداخلي، رابعا وجودك بقربي يسعدني، خامسا أتمنى محادثتك في كل ثانية، سادسا عشقتك بكل معنى الكلمة، سابعا أنت سر سعادتي، ثامنا أحبك أكثر من أي شيء، تاسعا أحببتك جدا جدا. هذه قصتي معك، وهذه الوردة لك. عبد العزيز خيري.